الأعزاء، مرحبا بكم في قناتنا من جديد، وفي الجزء الثاني لدرس الصورة المحصل عليها بواسطة عدسة مجمعة. في هذا الجزء سنرى كيف ننشئ هندسيا الصورة المحصل عليها بواسطة عدسة مجمعة. إذا قبل ذلك سنتعرف على الأشعة الخاصة. إذا ما معنى الأشعة الخاصة؟ هي الأشعة التي ترد على عدسة مجمعة ونعرف مسارها بعد اجتيازها لهذه العدسة. إذن فهي ثلاثة. إذن أول حاجة خاصية المركز البصري. إذن كما نلاحظ في الصورة عدسة مجمعة مركزها البصري O. إذن كل شعاع ضوئي وارد على العدسة جاي على العدسة إذن يجتاز هذه العدسة دون انحراف كما نلاحظ، يعني دون أن ينحرف ودون أن ينكسر. إذن هذه الخاصية هي خاصية المركز البصري للعدسة. كل شعاع ضوئي مار من المركز البصري لعدسة رقيقة مجمعة يجتاز هذه العدسة دون انحراف. نمر إلى الخاصية الثانية، وهي خاصية بؤرة الصورة أو البؤرة الرئيسية الصورة F'. إذا البؤرة الرئيسية الصورة F'. إذا نلاحظ جيدا الصورة. إذا لدينا هنا أشعة ضوئية موازية للمحور البصري الرئيسي. إذا عندما تجتاز هذه العدسة المجمعة فهي تمر من بؤرة الصورة، وبالتالي الخاصية تقول أن أي شعاع ضوئي وارد ويكون موازي للمحور البصري الرئيسي ينبثق من العدسة أو يجتاز العدسة المجمعة ويمر من بؤرة الصورة F'. إذن هذه الخاصية تسمى خاصية بؤرة الصورة. الخاصية الثالثة هي خاصية بؤرة الشيء F. إذن الأشعة الأخرى التي نعرف مسارها بعد اجتياز العدسة هي الأشعة التي ترد على عدسة مجمعة بحيث تمر من بؤرة الشيء. إذن عندما يرد شعاع ضوئي ويمر من F فإنه ينبثق من العدسة ويكون موازي للمحور البصري الرئيسي للعدسة. الخاصية هي كل شعاع ضوئي مار ببؤرة الشيء ينبثق من العدسة ويكون موازيا للمحور البصري الرئيسي للعدسة. تلامذتي الأعزاء، نمر إلى أهم جزء في هذا الدرس، وهو الإنشاء الهندسي للصورة والتعرف على مميزات الصورة المحصل عليها بواسطة عدسة مجمعة. في هذا الجزء سننشئ هندسيا صورة شيء ضوئي AB متعامد مع المحور البصري بحيث A تنتمي للمحور البصري للعدسة. إذن الخطوات التي يجب اتباعها هي: نختار سلما مناسب، ثم نمثل رمز العدسة المجمعة وعناصرها. ما معنى عناصر العدسة المجمعة؟ نقصد بها المحور البصري الرئيسي للعدسة، المركز البصري للعدسة، بؤرة الصورة، بؤرة الشيء، بحيث دائما بؤرة الصورة وبؤرة الشيء فهما متماثلتين بالتماثل الذي مركزه O، أي أن O منتصف القطعة F'. الخطوة الموالية: نمثل الشيء AB بسهم بحيث A تنتمي للمحور. إذن A تنتمي للمحور البصري وB خارج المحور. إذن نمثل الشيء المضيء بهذا السهم. المرحلة الثالثة: ننشئ هندسيا صورة B. كيف ذلك؟ كيف ننشئها؟ ننشئها باستعمال الأشعة الخاصة. لدينا في الشكل أن الشعاع الوارد من B والموازي للمحور البصري يجتاز العدسة ويمر من بؤرة الصورة. هذه خاصية بؤرة الصورة. الشعاع الوارد من نفس نقطة B ويمر من المركز البصري يجتاز العدسة ولا ينحرف. ثم الشعاع الوارد كذلك من B والذي يمر من بؤرة الشيء عندما يجتاز العدسة يجتازها موازيا للمحور البصري الرئيسي. إذا نلاحظ من خلال الشكل أن جميع الأشعة الواردة من B تتلاقى في نفس النقطة نسميها النقطة B'، وهي صورة B. بطبيعة الحال كي ننشئ صورة B' يكفي شعاعين. إذا غالبا ما نعتمد على
الشعاعين الخاصين 1 و2 بدون أن ننشئ الشعاع الثالث، إذن فقط شعاعين خاصين. لكي ننشئ صورة A، بما أن الشيء عمودي على المحور البصري فإن صورته كذلك عمودية على المحور البصري، وبالتالي A' هي المسقط العمودي للنقطة B' على المحور البصري للعدسة، وبالتالي فصورة النقطة A هي النقطة A' نحصل عليها بالإسقاط العمودي للنقطة B' على المحور البصري للعدسة، وهكذا ننشئ هندسيا A' B'